اذا كنت كتقدم من الانترنت ولا كتقدم تيمو، فهذا الفيديو كيهمك، لانني جبت لك الاكواد وجميع الخصومات اللي غتخليك تتقدى بثمن رخيص. خلينا نشوف شنو وصلني من تيمو بعدا ونكمل لكم الفيديو. هذا هو ال projecteur اللي وصلني من تيمو، خفيف وانيق، والتصميم ديالو صراحة فاجئني. الصورة كتعطي full HD حقيقيه، عنده سطوع قوي حتى في الاماكن اللي فيها الضوء، وكيضبط الصورة بوحدو، يعني ما غاديش تحتاج تعذب راسك. كيشتغل بنظام الاندرويد 11 اللي غيخليك تشغل يوتيوب، نتفليكس، وحتى تشارك المحتوى على الهاتف، يعني سينما متنقله ديال بصح. وإلا حبيتي تشري هذا المنتج، الرابط تلقاه في ال bio مع التخفيض. ودابا وصلنا للمعقول. الا كنتي كتفكر تشري من تيمو، جبت لك اكواد وخصومات ممتازة خيالية ومجنونه، كاع الصفات تجيبو فيها. العرض الاول: كتحمل تطبيق تيمو وكتمشي لخانه البحث وتكتب هذا الكود هذا، وكيخليك تلقى واحد المنتجات بواحد الاسعار خزعبليه، اثمنه خياليه، كلشي كتلقاه ناقص، ممكن تلقى حتى ال moins 90%، يعني ناقص 90% على كل منتج. العرض الثاني حتى هو كتمشي لخانه البحث وكتكتب هذا الكود هذا، وكيحولك للمنتجات المجانية اللي دايرة boom دابا، كلشي كيستافد منها، فما خاصكمش تفلتوها. العرض الثالث وهو exclusive deal اللي غيخصم لك 30%، وهذا الشيء كامل لابد خاصك تكون مستخدم جديد للتطبيق تيمو. ما تنساوش واحد like و subscribe باش نزيد نجيب لكم خصومات وعروض مجنونه. السلام العالم.